يا اخي تميم وين؟ اتصل له زين، مو اتصلت له ما يرد. شباب انا وصلت. تميم؟ انت شو تسوي هني؟ من حماسي للمنتخب جيت من الحين وجبت مع الاعلام والشالات. شفت اسمع شو يقول؟ اي تجهيز اي اعلام، شباب مدرج العنابي مجهزين المدرج كامل من اول كرسي لين اخر كرسي. كل اللي عليك تحضر وتدعم المنتخب. حتى تشوف المنتخب جاهز، المدرجات جاهزة، ما ينقص إلا حضوركم. مدرج العنابي ورا المنتخب دائما.